كان هذا ما حيت دابا مبقينا كنطيقوا حتى شي حاجه، يعني غنشوفوا الخرجات الاخرى. حيت دابا الزوجه ديالو خرجت بهذا التصريح وكتقول لينا انها جرى عليها ياسين، ومنين جرى عليها كتدعي عليه وكتقول يا ربي تاخذ الحق وانا اللي درت هذيك الدار، انا وياك وانا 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 وانا. كنقول لك خويا ياسين ما تطمعش. انت انسان يعني ما غتلقى. شوف، الا كان غرك شي حاجه اولا كان يعني لعب لك براسك شي واحد، راه شوف، راه بنت الناس اللي دخلت معاك على الزلط راه هي اللي غتبقى معاك. اما اللي دخل معاك وانتيا لاباس عليك، عرفها داخله غير حيت شايفه عندك هذوك جوج دريال. اما اللي تشوفها صبرت معاك على الخبز واتاي، هذيك هي اللي تشد فيها برجليك وبسنانك وبايدك، حيت هذيك هي بنت الناس. عليك انك تصوري لينا الوقت اللي كان كيجري عليك ياسين من الدار. انا معاك ماشي ضدك، ولكن قلتي خرجوك بالعنف وجراو عليك والجيران تجمعوا، فبامكانك هذيك الساعه كنتي غادي تحلي فيديو وغتصوري وغادي تقولي لهم الله ياخذ فيكم الحق، وغادي نشوفوا حنا واش بصح هاد ياسين جرى عليك، واش بصح خرجك من المحل ديالو. حيت انا كان كيبان لي ياسين في الخرجات ديالو كلها هادئه. حبابي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جوسبيغ انكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده وتكونوا سانكسان. ما تنساوش اللي عاد دخل فيديو لايك، ما تنساوش كذلك انكم تبارطاجيو لا فيديو وتخليو لنا التعاليق ديالكم الايجابيه اللي كتحفزنا وكتخلينا اننا نزيدوا القدام. المهم اللي اول مره يدخل القناه ديالي واول مره يكتشف قناه فاتي ام ريان، ما ينساش انه يضغط لنا على زر الجرس باش يبقى يوصلوا دائما الجديد ديالي. اليوم الموضوع ديالنا غادي يكون على كوبل مراكش، يعني على الناس اللي كانوا تعاونوا معاهم المغاربه. وحنا المغاربه دائما معروفين بالحنيه ومعروفين بشحال من حاجه. كوبل مراكش، شكون اللي ما كيعرفوش ياسين والزوجه ديالو اللي كان هداهم واحد السيد كان عنده الجوهر، كان هداهم واحد الخاتم ديال الماس، كنظن واقيلا الاسم ديالو عثمان على ما اظن. وكان قالت الزوجه ديالو انه ماشي الخاتم الماس. وهذا بزاف ديال المواضيع غيكونوا عارفينهم الناس، اللي ما عارفش غادي نحاول انني نطرق لهذا الموضوع. هاد الكوبل ديال مراكش كانوا داروا لهم احسن عرس، وكانوا شراو لهم الدار، وكذلك كانوا هداوهم خاتم ديال الماس من عند هاد السي عثمان اللي كان هداهم خاتم ديال الماس. وكانت الزوجه ديالو كانت قالت لهم ماشي خاتم الالماس، وفاش بعناه شرينا به غير ماكينه، ما شراش لنا حتى ماكينه عاديه ديال الصابون وهذا وهذا. المهم بزاف ديال الحوايج. من بعد طلعت هاد الزوجه ديالو ولات كتقول المغاربه اننا عيينا بالطاكسيات بغينا الطوموبيلات، وكنشوفوا ان ياسين ما كانتش عنده واحد ردة الفعل. يعني كيبان هادئ، هي اللي كتهضر، هي اللي يعني هي اللي كتآمر تما، هي اللي كلشي. انا لحد الساعه غادي نهضر على الناس اللي ما كيعرفوهاش، وعاوش غادي نهضر على ياسين وعلاش جرى عليها من الدار. المهم كما كتشوفوا هاد الشيء هي كانت كتقولوا، كانت قالت ما كرهناش كون كانت عندنا شي طوموبيل. يعني السيده عندها الدار، داروا لها العرس كلشي وعطاوهم واحد المبلغ اللي غادي يصرفوا به، وكانت طامعه كذلك في الطوموبيل. ماشي مشكل، يعني بنادم ضروري كيبغي انه يزيد يكون من نفسه، ولكن كاين عاوتاني كيقول لك الطمع طاعون. المهم انا كنتمنى انني نكون شرحت لكم على هذه السيده وشنو اللي كان داز بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوهمش. دابا غادي نطرقوا الموضوع اللي خرج دابا للعلن وخرج في الصحافه ونشروه كامل، ان ياسين جرى على الزوجه ديالو. هي اللي قالت هذا الشيء بالفم ديالها، قالت لهم انه خرجني برا وكتبين الابن ديالها. كنقول لها حاولي اختي ما تبقاوش تبين يعني الولد، بعديه على هذا الشيء، حيت غدا ولا بعد غدا ممكن تصالحوا. يعني حاولوا تبعدوا الوليدات على يعني هادشي ديال السوشيال ميديا وهادشي، حاولوا تبعدوا. انا كوني امراه بقيتي فيا الا كان هذا الشيء بصح داروا ياسين، وبصح انه خرجك من دارك اللي اصلا انت وياه بجوج اللي يعني درتوها. وهذا يعني الناس تعاطفوا معاكم وتعاطفوا معاك انت، كونك انك عاودتي لنا هذيك القصه اللي قلتي انك واخا شفتي تقطعت ليه رجلو كنتي في السبيطار واخا هكاك بغيتيه وتزوجتو. يعني هذيك القصه اللي عاودتي انت، ما عاد الا كانت شي قصه حنايا ما كنعرفوهاش. المهم انا اللي ما نبغيش ان ياسين يجري عليك من الدار، هذه ما نبغيهاش، حيت انت بنيتي معاه المستقبل ديالو. يعني كما عنده هو حقه في هذيك الدار عندك تنسيه. وكنسمعوا انها قالت انه جرى عليها ولاح ليها حوايجها
ويعني يعني كتقول ليه ربي ياخذ فيك الحق وكتدعي عليه وهذا. كنقول لكم كنتو كوبل زوين، عطيتو واحد الصوره زوينه على بعضياتكم، ما تجيوش حتى لدابا وتخيبوها. كان شي مشكل حاولوا تحلوه بيناتكم، يعني انت وياه. وكنقول لياسين، رسالتي لياسين، كنقول لك خويا، ما ديرش الدار وتشوف راسك درتي الدار ولات عندك دار وهذا، وتجري على المراه اللي وقفات معاك وسانداتك وهذا. يعني نتايا خصك هنا فين كتبان ولاد الناس. راه كيقول لك الرجاله ملي كيكون عندهم الفلوس زايده تما فين كتعرفي واش كيبغيك الراجل ولا ما كيبغيكش. اما ملي كيكون مقرد وكيقول لك انا كنبغيك، زعما هذيك الدكريده دايره، كيقول لك انا راه كنبغيك حيت مقرد، تما تيقي وما تيقيش، حيت الدكريده والزلط كتكون لعبه دور. منين كيبانوا ليه الجنحين كيبدا شويه كيبان لك كيتنفخ، حاولي تفشي الرويض. دابا خويا ياسين، انا كنحترمك وعزيز عليا وما عمرني شفت منك شي عيب، بالعكس خرجاتك كلها كانت هادئه. بالعكس كنت كنشوف مراتك هي اللي كانت كتهضر وكتكلم وكتقول كتتهم. كان بقى فيا داك الاخ عثمان النهار اللي قلتوا ليه انه يعني نصب عليكم وهذا وجا عندكم مسكين في الليل وهذا، يعني بزاف ديال الاتهامات وجهتهم ليه، حتى لدرجه انه مسكين واخا ما جاش العرس جاب لكم الكادو ديالكم. فكنقول ليها الا كانت هي يعني كان هذا ما، حيت دابا مابقينا كنطيقوا حتى شي حاجه، يعني غنشوفوا الخرجات الاخرى. حيت دابا الزوجه ديالو خرجت بهذا التصريح وكتقول لينا انها جرى عليها ياسين، ومنين جرى عليها كتدعي عليه وكتقول يا ربي تاخذ الحق، وانا اللي درت هذيك الدار انا وياك وانا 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 وانا. كنقول لك خويا ياسين ما تطمعش. انت انسان يعني ما غتلقى. شوف، الا كان غرك شي حاجه اولا كان يعني يلعب لك براسك شي واحد، راه شوف، راه بنت الناس اللي دخلت معاك على الزلط راه هي اللي غتبقى معاك. اما اللي دخل معاك ونتايا لاباس عليك، عرفها داخله غير حيت شايفه عندك هذوك جوج دريال. اما اللي تشوفها صبرت معاك على الخبز واتاي، هذيك هي اللي تشد فيها برجليك وبسنانك وبايدك، حيت هذيك هي بنت الناس. وكنقول لها كذلك هي، الا كنتي الاخت الزوجه ديال ياسين يعني كنتي شويه يعني تبدلتي اولا هذا، حيت راه المراه عاوتاني راه كتغير، كنتي تبدلتي اولا كنتي عطيتي شي حاجه شي صوره يعني اللي يعني نقصتي منه اولا هذا، راه ساهل ان الراجل كتكون عنده واحد رده الفعل اللي كتكون قويه. ولكن خصك تنعلي الشيطان وراه عندك وليد وهذا. يعني ما ديريش بحال واحد المغنيه كانت دارت نفس سميتو وخرجت كلشي اليوتيوب. انا ضد ان الزوجه تخرج الغسيل ديالها اليوتيوب، ما عدا الا كانت يعني تزوج عليها اولا هذا. فانا بحال هاد الامور كتلقايني شرسه، كنهضر بشراسه بحال الا كانت تزوج اولا هذا. اما الا كان واحد النقاش اللي بينك وبينه كيكون كيدخلوا الوالدين كيحاولوا يبردوا الاوضاع وكترجع المياه لمجاريها. اما باش كتخرج للعالم فكتكون واحد القضيه شويه صعيبه، حيت كيبقى المجتمع دائما كياخذ عليك هذيك النظره ديال انك دعيتي فيه. هو اصلا يعني اصلا هو عنده اعاقه. وكنتمنى ان ديك الهضره ما تكونش بصح اخويا ياسين، حيت انا كنحترمك وكنقدرك. وكنتمناك اختي تنسيه يعني صبري على ولدك، صبري وعاودي زيدي في صبرك. يعني ماشي دابا منين ما بقاش عنده راه كنتي معاه غير في السطح، كنتو كارين وكنتي عايشه بخير وكنتي سانك ما خلاها هذاك. ولكن دابا يا منين هاد الخرجات وهذا، راه هاد الشيء اللي كيقولوا، راه بعض المرات العيشه في القصدير كتكون حلوه وزوينه، وكيكون يعني داك كتكون هذاك الزلط، كيكون هذاك الفقر وداك الزلط يعني كيعرفك قيمه اللي معاك. يعني كدوري كتشوفي فيه غير هو كنبغيك، كيدور هو حتى انا كنبغيك. يعني ما كاينش بيناتكم شي واحد اللي غادي فلوس ولا الطماع ولا هذا. فلذلك كنقول لك الاخت ديالي انت والاخ ياسين، كنتمنى انكم تجمع الشمل ديالكم، هذا هو اللي كيهمني على حساب الوليد ديالكم. ما نبغيش
الطلاق لاي واحد، خصوصا ان ما داخلاش شي وحده اللي خطفاتو لك، شي وحده اللي خطفاتو لك بحال شي وحده بحال هذاك كابايرو هذاك الشيء. كنت نوقف بشراسه وندافع عليك، ولكن ما عجبنيش الحال انك غاديه في داك الموطور وكتصوري. يعني انا كنظن ان ملي غادي يجري عليك كان عليك تصوري اللقطه وهو كيجري عليك. يعني اللقطه هما كيخرجوك من دارك، راه بامكانك انك تشدي التليفون وتصوري بانه كيجري عليك. انا شفت انك غاديه، حيت انا ما صراحه الله كفى انكم تبقاو يعني نستحمروا بعضياتنا. الشعب المغربي هو اللي طلعكم وكيبغيكم وكيحبكم، وهو اللي حبب فيكم الناس. فكنظن انك ملي راكبه في الموطور وكتصوري وتوصلتي للدار، كان عليك انك تصوري لينا الوقت اللي كان كيجري عليك ياسين من الدار. انا معاك ماشي ضدك، ولكن قلتي خرجوك بالعنف وجراو عليك والجيران تجمعوا، فبامكانك هذيك الساعه كنتي غادي تحلي فيديو وغتصوري وغادي تقولي لهم الله ياخذ فيكم الحق، وغادي نشوفوا حنا واش بصح هاد ياسين جرى عليك، واش بصح خرجك من المحل ديالو. حيت انا كان كيبان لي ياسين في الخرجات ديالو كلها هادئه. انت اللي كنتي شويه كتباني لي، سمحي لي على هاد الكلمه، كتباني لي شويه طماعه، شويه غالب عليك الطمع. فكنقول لك خليك مع ولد الناس، والله يخليكم لبعضياتكم، والله يطول لكم العمر لبعضياتكم. كنتمنى كنتمنى انكم يعني ترجعوا لبعضياتكم وتكونوا بخير وعلى خير. وكنتمنى انك حاولي هادشي ديال تقولي، هو يقول حنا باقي ما شفناش ردة الفعل ديال ياسين شنو غادي يقول. نتسناو ردة الفعل ديال ياسين باش نقدر نحكم عليكم بجوج. هذا فيديو غير ليك باش اختي ما تحاوليش انك يعني تقولي شي حاجه، حيت راه الراجل كيبقى راجل والمراه كتبقى مراه، والمراه الحره هي اللي كتخلي المشاكل في دارها، ما كتخرج راجلي دار لي ولا ما عاد الا كان غيتزوج عليها. فهنا انا كنشجع وكنقول لها هضري على حقك. اما الا كان مشكل اللي هو عائلي وبيناتكم فخصك تفكيه بينك وبين الزوج ديالك. شكرا لكم على المشاهده، وما تنسوش انكم تدعموني من لايك، وما تنسوش تخلوا لي الراي ديالكم، حيت انا ما بغيتش نحكم، حيت سمعت من راي واحد تعلمت انني نسمع من جوج باش نطلع بفيديو ديالي انا. السلام عليكم وتهلاو ليا في راسكم.